راهي فكت لي داري. شكوني؟ منوبية البعزوزية، منوبية البعزوزية، جارتي، منوبية جارتي، فكت لي داري وقالت لي نرجع عليك بالمليون، نحيها لك، ربطتني، أولادي خمسة، خرجتني الشرطة، قنبلوني الشرطة، عذبوني، ضربوني ولدي، أنا مريض ولدي، أنا مريض ولدي وتجري بالدم، ضربوه، دخلوه يضربوا فيه وجابوه لي حاله، دخلوه. هذه معناتها هذه منوبية اللي تواجه. شكونك انت؟ عرفني بروحك، عرفني. وحط داري وعندي وصايا فيها. وسميناها طرابلسية، سميناها طرابلسية. معناتها مشاو طرابلسية جاو البعزية. هنا اللي خالته، هنا خالته. انت شكونك؟ انت شكونك؟ شكون خالتك؟ شكون هي؟ المرحوم محمد هذاك اخويا صحيح، اما كعائله راني ما نعرفهمش وما نتشرفش بهم. معناتها انت هذيك الناس قاعدة تبيع فيه في الجرام. معناتها انت بعزيزي، انت لحظة، انت بعزيزي من عائلة المرحوم الله يرحمه ولد خالتك، وقاعد توا تتبرى من العملية اللي يعملوا فيها ال famille نتاعهم. ما نعرفوهاش العائلة دي، ما نعرفوهاش. سيدي بوزيد العائلة دي. اسمي وليد بعزيزي، وليد بعزيزي، اسمي وليد بعزيزي. لحظة هذا لو كان بقى، لو كان بقى بن علي راه مشى Grèce، هذا ولد خالتي لو كان بقى راه مشى Grèce. خليه يتكلم، هو مسكين. انا بعزيزي الوريث انا واحد من الناس، سامحني، انا البارح بعثوا لي على الفيسبوك، بعثوا لي هيكل عظمي قاعد يذوب بشوية بشوية، قالوا لي هذوما عبيد تبعت لي على الفيسبوك بتاعي، قالت لك بعثت لي هيكل عظمي قاعد يذوب بشوية بشوية، نزلت علاش؟ قالوا لي انت محمد البعزيزي قاعد تبيعوا فيه بالجرام بالجرام، بعتوا اللحم ودرتوا على العظم. بالنسبة لنا احنا رانا contre الحكاية دي، نحن كعائله البوعزيزي رانا متبرئين من الحكاية دي. امه وخوه، امه وخوه، امه واخته وخوه، بقد كان امه واخته وولده. ما زالوا يسكنوا هوني هما. معناتها ثورة تونس سمحوا منها دار البعزيزي وفكها. معاه ولاية كاملة معاه. ربي حاجة اخرى لو فاتي ما تخرس، ربي وصلها تو انصر لي بربي، راه بوزيد راه ماخذه في هاوي، راه داخله في هاوي. بالله عندي هذا فيسبوك. هو بوزيد هذاك الله يرحمه، الله يرحمه. اعطونا نحن منظري على بوزيد، راهي والله الشباب واضح. بالنسبة للبنيه هذه سامحني، بالنسبة للبنيه هذه مشت كبش في داء ليلى تعمل وهي مسكينه، هي خلصت. لكن انا message الليلة نقول لها ما يسرق ذهب وفلوس، نقول لها يلي مضيع ذهب سوق الذهب تلقاه، ويلي مفارق محب يمكن سنة وتنساه، ويلي مفارق وطن وين الوطن تلقاه. قولها وين وطنك يا ليلى؟ 10 ساعة عند الخليجيين. هاي هي البنية هي ضبطوها، هاي 10 ساعة. الله اكبر، الله اكبر. دايما النوبية البعزيزية تبيع في ودها بالثامن بالكروية يكون سكن صفية سكن في بين عين الحديد قد المرسى خير تسكن في اللوتين تعرفي تعرفي بنوتها عنك برا. قالت كل حكاية نعبط 10 ملايين. ارحم والديك يا ابو زيد الشريف. الحرية.